أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل جاء الحق وجحق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين لا يزيد الظالمين الا قصرا وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض وناى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا وحملوا على شاكلته فربكم اعلم بمن هو اهدى سبيلا صدق الله العظيم